بسم الله الرحمن الرحيم. اليوم ان شاء الله عندنا واحد جوج ديال التطبيقات اللي يمكننا نربحو بهم الاموال. التطبيق الاول يوغو فيديو، التطبيق الثاني بيفوت. ان شاء الله غادي نشرحو التطبيقات بجوج. غادي نبداو بيوغو فيديو. يوغو فيديو الواجهه ديالو في الاول كندخلو كيعطينا بحال هكا، بخي ندوزو هنا رمينا لهاد الواجهه، بخي ندوزو هنا باش نتسجلو. كما انا تسجلت كما كتشوفوا انا راني سحبت $5 وعندي 180,668 كوين. يعني يمكن لي بهاد العدد يمكن لي نسحب $5 اخرى. هاد الشي في ظرف 24 ساعة اللي دخلت الابليكاسيون. ونعطيكم الدليل. شوفوا التاريخ 12/11 12/12 عند 12 ساعة كاملين هاد النهار. هادشي كما كتشوفوا كامل هادشي ربحتو هاد النهار. وغنوريكم الطريقة باش تقدروا تربحوا 150 بلا ما تفرج الفيديو، بلا ما دير حتى شي حاجة، بلا ما تانفيتي الاصدقاء. في الاول كنديروا لعبات هنايا بحال هكا جو باش نربحوا. عفوا دابا غادي نمشيو هنا لهاد اللعبة شار تو فريند. شتو شار تو فريند، غادي نكليكيو على جو. باش نديرو بارطاج، حنا ما نديروش بارطاج، غنديرو روتور. هي غتدخلنا 150 باردة. شوفوا وحدو معايا هاد العدد هنا، هذا شحال عنده في الاخر 583. وحدو معايا فاش غنديرو جو. وحدو معايا دابا 733. شتو. اذا هادي هي الطريقة باش نربحو. دابا انا الا بغيت نخرج نحول نسحب الاموال ديالي، هذا البيبال ديالي غادي ندير $5 ب 150,000. انا عندي 180,000. ندير ريدوم، ندير ياس، وغادي تدوزلي البيبال ديالي كما سحبت هادي. بهذا عملية السحب اليوم درتها، ومع 536 في 12/12 غادي تحول الحساب ديالي. مبقاش ليها بزاف طلب ريكيستينغ. اذا سالينا مع التطبيق. عفوا نسينا واحد حاجة. كنلقاو هنايا بحال انفيت فريند كنديو معاهم 8000. هنا واتش فيديو غادي تفرج الفيديوهات في حدود 1500 نقطة. الفيديوهات بحال هكا غادي نديرو فيديو. غادي تبدا تدور هاد اللعيبة هنايا. واش غادي تدور غادي تجمع لينا على حساب 36 نقطة 50 نقطة. داكشي كيبقى على حساب الفيديو. حنا غنستناو نشوفو شحال تعطينا. نتوما تشوفوا
عفوا الفيديو كمل، خصنا نكملوها. هاهي 25 نقطة، 25 نقطة. تضل تفرج الفيديوهات ما تجمع والو. اذا كما قلت لكم غادي تجيو هنا، هادي ديرو جو باش تبارطاجيها في فيسبوك، دير روتور ما نبارطاجيش وغادي نربح. قبيله كانت في 700، دابا راها في 919. شتو كاين واحد اللعيبة هنايا بحال انفيت فريند، كاين كود انفيت فريند، غادي ديرو بحال جو، غادي يعطيكم واحد اللعيبة فين تدخلو الكود. اذا ها هو الكود ديالي، غادي نديرو لكم اسفل الفيديو، هذا هو الكود ديالي. باش ديروه تربحوا معايا 1000 نقطة، نتوما تربحوا 1000 وانا نربح 2000 نقطة. لكل واحد فيكم غادي يولي عندو ملي يتسجل غيولي عندو كود ديالو، وغادي يبقى يعطيه الاصدقاء ديالو يبارطاجيه مع الاصدقاء ديالو. كوبي بحال هكا، كوبي كود، ديرو انفيت فريند هنا وتصيفطوه في الواتساب والفيسبوك للاصدقاء ديالكم المجموعات، واللي دار الكود كتربح نتايا 2000 نقطة وهو يدي 1000. اذا اللي بغا يدير الكود مرحبا، اللي ما بغاش يبقى الرأي ديالو هذاك. من بعد غادي ندوزو بيفوت. بيفوت بيفوت هو هذا. بيفوت تاني هو تقريبا منقولوش بحال يوغو فيديو، حيت هو ما فيهش لي فيديو هذه، هو بوحدو. بيفوت عندي انايا 1500 باور، كانت عندي قبيله 200,000 باور، ولكن ان فوا كتوصل 12 د الليل ريزيت باور ريزيت تو 00، يعني مع 12 غرينتش كيولي زيرو، وهادشي جمعته عطيني مور 12. اذا غادي نمشيو نشوفو هنايا عندي 7.13 بي في تي، هنايا غادي نتحول للدولار، وغادي نشوفو شحال يكون عندي من دولار بلا الباور اللي مشات لي اليوم. ماشي مشات هكاك، كياخدو داك الباور باش يديروا البي في تي ويصرفوها لك للدولار البيتكوين. شوف شحال يجينا من بيتكوين، 0.000 بحال هكا، لان واحد البيتكوين كيسوا يمكن 2 المليون حاليا. واحد بيتكوين كيدير 2 المليون سنتيم، الى عود كيدير 2 المليون سنتيم، احيانا كيوصل حتى 7 مليون سنتيم. الطريقة باش نربحو بها، مثلا غادي ندخلو لهاد المقال، نجيو هنا بحال غادي نقراو المقال، غادي ديرو get red power. انا هادو درتهم حيت كيعطيونا 15 150 باور، 1500 باور. غدير get red power، غادي يعطيوك 100 باور، غادي تخرج عاوتاني منا وغادي تمشي للموضوع اللي تحتو، غادي تهبط لتحت، غادي تقلب على get red power ديرها، غادي يعطيوك 100 باور. كيف هادشي كامل غادي نديرو لهم هكا، تنساليوهم كاملين، يكون عندنا 15 كنمشيو معاهم. و تقد تنشر شي حاجة لينك بهاد الطريقة اللي انا صراحة ما لقيتها هنا. اد لينك، اد ا لينك، يعني دير شي رابط ديالك بحال هكا. تقدر دير ايماج، ولكن ننصحكم اخوتي ما ديروش فوتو الخاصة بكم ولا تصويره شي تصويره هكا، ديروا شي مقال يكون زين اللي غادي تربحوا به الباور. شحال ما كان من نوريكم شحال ما كان من ريد باور غادي تربحوه حتى نتوما. مثلا ندخل البروفيل ديالي، عفوا
بحال هنايا 110 اللي ربحت هنا. كاين الاسهم، كاين لي كومونتير. هنايا كاين 110، هنا كاين 760 باور. هادشي ديالي، هنا كيكونوا مقابلات وكيكونوا هنا عاوتاني 330 باور. فهمتوا الاخوان؟ وهنايا الا بغيتو تصيفط انفيتاسيون للصديق ديالك، كيما هكا انفيت ماي فريند، تكليكيو هنا جوج المرات، غادي تكوبا اليوم، غادي تصيفطو بالواتساب ولا شي حاجة. فوا غادي تصيفطولو وتسجل بداك الرابط ديالك، غادي تربح انت 20,000 باور، وهو غادي يبدا في 1500 باور، وكتكون عندك 10% من الأرباح ديال الصديق اللي درتلو الدعوة. فهمتوا الإخوان؟ إذا كنظن كلشي باين هنايا باش تفهموا واش كتربح. predicting bonds نوس 200 باور و100 PVTP اللي غادي ديرو. invite friend 2000 باور، 100 20,000 باور عفوا. read a post كديو بليس 100 باور. inviting once 10% for friend of your friend، كل صديق كدي معاه 10%. إذن أخوتي نظن هادشي يكون باين وواضح إن شاء الله. كل 24 ساعة. إذن اللي غادي تسجل غادي يكمل على الوقت ديالي، إلا تسجلتي بالرابط غتكمل على الوقت ديالي، وإلا تسجلت بشي رابط آخر ما نعرف على حسب الوقت ديالو شحال يكون فيه. إذا فاش كتسالي كتوطا هنايا كيعطيوك 24 ساعة فاش كتاخد يعني شي نقاط منه. 24 ساعة 24 ساعة اللي غيسجل بالرابط ديالي غيكمل على هاد الوقت ديالي، اللي غيكون عندو شي رابط آخر غادي يكمل على الوقت ديال داك الرابط آخر. إذا كنظن هادشي واضح، وكما قلتلكم غنستنى باش يحولولي بتيفي $، إن شاء الله، وغادي ندير فيديو بطريقة إثبات السحب. شكرا لكم، وما تنساوش تدعموني في اليوتيوب بلايك والابوني. أزوز كاميلو، هذه هي لاشين ديالي أزوز كاميلو. إذا أخوتي ما تنساوش جيم أو بارطاج الفيديو باش إن شاء الله نوريكم طريقات جداد ديال كما الثغرة اللي في يوغو فيديو، ونوريكم ثغرات أخرى إن شاء الله في الموقع الآخر. نوريكم في بيفوت ثغرات أخرى في بيفوت. شكرا.